السلام البنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. اليوم كما شفتوا في التيتر غادي نهضر لكم على مي بارفان. تقريبا ملي بديت ماشين وبزاف ديال البنات كيقولوا لي ندير لهم اون فيديو على ما كوليكسيون دو بارفان. ابارامون سي اون فيديو اللي كتعجبكم بزاف تشوفوها في لاشين بوتي. تقريبا كاملين تقريبا زعما هاد لي بارفان اللي غنوريكم كاملين ديجا وريتهم لكم. مي بيسكو لا دوموند كتعاود قلت غادي نجمعهم كاملين في فيديو. اي فوالا هما هادوك اللي كتشوفوهم هنايا فوق راسي كنحطهم تما. اي خليت كيما شفتوا في البلان خليت هاد البلاصه خاويه باش هنايا جو في انسيري غادي نكتب لكم كاع لي نوت شاك بارفان لي نوت اللي فيه كوم سا ما نسيت حتى شي حاجه. اي ما تجيش لا فيديو طويله. قبل ما غادي نبدا جو باسي لو كوكو لواحد لابوني اللي طلباتها مني بليزيور فوا. سي نادره. جو te fais un gros bisou et merci de me suivre chaque jour. غادي نبداو باول بارفان. اول بارفان غادي نهضر لكم عليه هو لو ميس ديور شيري. ماشي شيري، شحال هادي كان سميتو شيري، دابا بدلو ليه السميه. لو ميس ديور هذا او دو بارفان ديال كريستيان ديور. هذا سي ان بارفان très très fort et très féminin. هو sucré et boisé à la fois. Je trouve que c'est un parfum اللي تيدار هكا في des journées importantes ماشي ديال كل نهار parce que je trouve qu'il est très très fort ماشي très fort mais très féminin et très classe. mais يجي pour moi ما يجيش هكا pour le porter tous les jours. هو فاش يلاه كترش منه تقدر تجيك ريحته مجهده بزاف وشويه تضرك في النيف. مي اون فوا كدوز واحد 10 دقائق كيبرد كيخلي واحد الريحه زوينه تري فيمينين. فاش كتمشي كتخليها موراك. فريمون هذا سي ان كلاسيك افوار زعما في سا كوليكسيون بور لو ميتر دون دي ايفينمون هكا امبورطون. الا كانت شي خريجه هكا ولا شي حاجه صراحه سي ان ماست هاف بور موا. واخا كاع كاين بزاف د الناس اللي عندهم مي سا ريست ان ماست هاف هاد لو بارفان. ثاني بارفان هو لو جادور ديال ديور. جو لادور الصراحه بحال سميتو. هذا لو دو بارفان ديال 50 مليلتر. هانتوما كيف شفتوا ما بقى فيه والو النيت. c'est une odeur à tomber par terre صراحة. c'est une odeur très fraîche, très élégante. فيه واحد لو كوتي féminin mais très doux. هذا واحد لو بارفان اللي جو لاشيت وغادي كنشريه وفاش يسالي لي غنشريه وغنبقى نشريه. ما كيطلعليش في الراس ريحته. واحد لودور اللي ماشي فاسيل انها زعما تطلع لك في راسك ولا شي حاجه. كاينين دي بارفان يلا كنوصل فيهم للنص جي انفي دو شونجي ما كيعجبنيش الوغ كو هذا جو لو بورت دوبي دي زاني اي دي زاني اي صراحه عمرو ما طلع ليا في راسي. جو تروف كو سي ان كلاسيك سون اودور اي انديموندابل. جو كوني بزاف ديال الناس اللي كيديروه بشحال هادي ومازال ما طلعت ليهمش هاد الريحه في راسهم. جو كوني بزاف زعما د الناس دون مون انطوراج اللي كيديروه وكيعجبهم و فوالا حتى هما كديروا وتا هي كيعجبها. دوكو ماشي سي با ان بارفان بور لي غراند فام ولا بور زعما لي جون. يقدر يعجب كاع زعما الفئات زعما الناس العيالات الكبار و لي جون. مي جو لو ديكونساي بور هكا لي ادوليسونت. اي ابار سا صراحه فكاع هاد لي بارفان اللي غنوريكم حتى شي واحد ما اريفي ا لو زعما ا لو رومبلاسي. كيعجبني نبدل البارفان وداكشي ولكن فاش كنعاود نشمو كنقول هذا سي مون بريفيري. ما يمكنش يجي شي واحد بلاصتو حتى لدابا. حتى شي بارفان ما قدر يجي بلاصتو. ثالث واحد غادي نوريكم هو لو سي باي كلوي. هاد البارفان ديال كلوي لا كتعرفوا لا مارك كدير السيكان كدير بزاف د الحوايج. هذا سي ان بارفان très fleuri, frais et raffiné à la fois. كيجيني هذا واحد البارفان استيفال ديال الصيف سورتو ديال الصيف. تري دو ما يطلعش ماشي سي با اون اودور اللي طلع في الراس مي افوار حيتاش هذا
سي با ان بارفان ماشي بحال لو جادور اللي قلت لكم. هذا سي ان بارفان اللي يقدر ما يعجبش كاع الناس. ما عرفتش كيجيني الى اسي اوريجينال، فيه واحد لا نوت ان بو بودغي اللي ما تقدر ما تعجبش كاع كلشي. مي حتى هو جو تروف كيلي الا فوا il va aux femmes وحتى لي جون، زعما لي جون ما يجيش غير مع العيالات الكبار. هانتوما تشوفوا حتى هو نص القرعه كنت كنديرو بزاف. هذا كيفكرني ما قلتهاش لكم، ولكن انا كاع لي بارفان شاك بارفان جو لو لي ان بيريود دو ما في، كل بارفان كيفكرني في شي حاجه دوزتها. وهذا هذا سبيسيالمون كيفكرني في ديك لا بيريود اللي كيفكرني في باري. فاش كنشم هاد الريحه كنتفكر باري لا طور ايفل، كنتفكر ديك لا بيريود اللي مشيت ندوز فيها لي زورو اول مره زعما نجي لفرنسا. سي بور سا عزيز عليا. و واخا فاش كنكثر منه كيطلع لي هكا شويه في الراس وكنحطو، مي عاوتاني كنعاود نجبدو. صراحه صراحه يستاهل انكم تشموه. سيروا شموه وشوفوا واش يعجبكم ولا ما يعجبكمش. رابع بارفان هو لو اولمبيا دو شي باكو رابان. هذا بزاف الناس هو عجبهم، كان فاش يلا خرج الى في لو باز. صراحه انا قبل ما يجيني ان كادو كنت شفتو سور يوتيوب، شفت لا بوبليسيتي ديالو سور يوتيوب اي سا ما دوني ترو انفي انني نشمو. كنت مشيت فاش مشيت لسيفورا خديت ان بتي شانتيون اي صراحه اون فوا شميتو جو سوي طومبي اموروز. هذا الناس اللي كيعجبوهم لي بارفان اللي فيهم لي نوت اورينتال غادي يعجبهم بزاف هذا البارفان. il est sucré mais un peu chaud. عرفتي فيه très gourmand، كتحس فيه جو كخوا فيه في لي نوت لا فاني. الا ما خفتش نكذب كما قلت لكم غنخلي لكم كاع لي نوت هنايا في الجنب. فيه لا فاني فور، il est fort حتى هو، mais il est très féminin. و le plus important انه واخا sucré و fort وداكشي ولكن il n'est pas écœurant، ما كيطلعش ما كاينين دي بارفان انت كديرهم وما كينوض قلبك معاهم، مي هذا جوست سكيل فو. صراحه يستاهل داك لونغومون كامل اللي داروا عليه. صراحه يستاهل. ريحته زوينه بزاف. هذا كيفكرني فاش مشيت للمغرب، حيت فاش كنت مشيت ديت معايا غير هذا وكنت كنديرو بزاف. دوكو كيفكرني في ديك لا بيريود اللي كنت فيها اون فاكونس في المغرب. زوين بزاف. qui peut devenir un peu entêtant. خامس بارفان هو هاد لو ريبيتو. جو سي با واش كتعرفوا هاد لا مارك، ولكن هاد لا مارك كدير برينسيپالمون اللي كونو كدير دوك لي بالغين ديال لي الناس اللي كيديروا البالي، كدير لي بالغين وحتى الكساوي ديال البالي. وعندهم ثلاثه ديال بارفان، عندي منهم جوج، هذا واللي غادي نهضر لكم عليه من بعد. انا هذا اللي عندي هنايا سي اون دو تواليت. كاينه او دو بارفان هي اللي ما عنديش حيت شميتها وجاتني مجهده وما قديتش عليها. دوكو جو مي سوي ديريجي فيغ سيلسي. هادي جو تروف كو سي ان بارفان هو فور مي ماشي سكري، ان بو بودري تري فيمينان سارت، ولكن هاد سي اون اودور صراحه اللي الا كثرتو منها غطلع لكم في راسكم فاسيلمون. هانتوما تشوفوا انا حبست نص القرعه وصافي فريمون ما قديتش شحال هادي ما درتو ما قديتش نكمل. سا دوفيان صراحه ان بو اونتيطون فاش اون فوا كتكمل سيمانه وانت كديرو صافي كيبدا يطلع لك في الراس صراحه. il faut bien penser قبل ما تشريوه
ابار الا كانوا كيعجبوكم بحال هاد لي زودور. جو كوني ترو دو في اللي كيحماقوا عليه، مي انا ما كيفكرني فواحد لا بيريود زوينه تاهو في مافي. في ديك الوقيته اللي كيفكرني في داك العام، في الاول العام فاش كنت يلاه جيت لفرنسا، كنت كنديرو بزاف. هذا صراحه افواغ. انا كان في واحد لا بيريود كان كيعجبني، ولكن دغيا طلع لي فراسي ابري افواغ. انا خليته عندي جونغ الا شي مره هكا عاوتاني رشقات لي عليه نعاود نديرو. سينون non, pour le moment je préfère mettre اما داك ميس ديور شيري ولا اولمبيا، هما اللي كنديرهم بزاف. اي جالترن افيك جادور تاو. فوالا. اخر بارفان غادي نهضر لكم عليه هو هاد لو ريبيتو. تا هو بحال الاخر كما شفتوا القرعه بحال الاخر، غير هادي غوز والاخرى بيضاء. هادي سي نو فلورال. هذا الوغ لو كونترير ديال الاخر. هذا il n'est pas entêtant, il est parfait pour l'été printemps, très frais. فيه ريحه ديال لي فلور غالبه بزاف، il est très floral et فيه واحد شويه ديال لا نوت فرويتي. هذا je n'ai pas cessé de le porter الصيف كامل. منين جاني وانا كنديرو ما طلعليش كاع في راسي. نتوما شوفوا شحال هبط. ما طلعليش في راسي. اي زعما ما غاديش نطرد نعاود نديروه في هذا البرانتون ايتي كامل، حيتاش ريحته تري فريش. الناس اللي كيعجبهم دوك الروايح الخفاف اللي ماشي سكري فلوري شويه فرويتي غادي يعجبهم هذا. ما يصلحش صراحه للبرد، يصلح غير الصيف. واحد لو بوين اللي جو لو تروف ان بوين نيجاتيف اللي هو بدات فيه الهضره هو انك خاصك، انا بعدا سور موا خاصني ندير بزاف ديال التشات بزاف باش عاد كنشم ريحه فيا. ماشي بحال لي زوطخ بارفان يلا كدير شويه صافي دغيا الريحه كتطلق. هذا خاصني ندير بزاف عاد كنبدا نشم الريحه فيا. زوين بزاف. وهذا كيفكرني في الصيف لا بيريود ديتي اللي دوزت في بوردو، تيفكرني فيها اون فوا كنشمو كنتفكر ديك لي دو موا اللي دوزت في بوردو. دونك فوالا لي في، جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. سمحوا لي الا كنتو كتسمعوا شي صداع، سي جوست اليوم الجمعه مع الويكاند لي فوازان دايرين شي فات ومحيحين هاد الليله هادي، دايرين شويه صداع. دابا دايره 11 قلت له زعما عاد نغيض نفيلمي باش نحط لكم لا فيديو زعما السبت الصباح. اي فوالا جيسبر تكون عجبتكم. الا كنتو اول مره دوزو با ماشين نوبلي با دو فوز ابوني. كندير 2 فيديو بار سيمين، وحده الاربعاء وحده السبت. كنخلي لكم كاع لي انفورماسيون اللي غتبغيو تعرفوا على هاد لا فيديو في لا بار دانفو ان سكي كونسيرن لي بارفان وحتى لي ريزو سوسيو ديالي. فوالا نتمنى نتلاقاكم قريبا في اون بروشين فيديو. تهلاو فراسكم بزاف. غرو بيزو، باي باي.